طيب النهارده هولندا كلها احتفلت طبعا بهذا الفوز الكبير على المنتخب الامريكي. خد بالك الجماهير الهولنديه اللي امام حضرتك ديت ما كانتش متوقعه مشوار عظيم للمنتخب الهولندي في كاس العالم، بس حتى هذه اللحظه المشوار جيد. زي ما قلت لك المنتخب الهولندي بيتسرسب كده، بيتسرسب، منتخب حلو عنده عناصر كويسه، جاكبو المهاجم، مهاجم فاينورد اللي هو مطلوب، عفوا مهاجم اندهوفن المطلوب في عدد كبير من انديه العالم، ممفيس ديباي اللاعب الموهوب اللي قرب خلاص يبقى الهداف التاريخي للمنتخب الهولندي، وطبعا فان دايك مع دي ليخت مع اسماء كوبليند مع اسماء كبيره جدا في المنتخب الهولندي. زي ما انت شايف بحب الالوان البرتقاليه بتاعت الجماهير الهولنديه او الفريق الهولندي او المنتخب الهولندي. هولندا صحيح ما عندهاش اسماء عبقريه زي بيركام، زي فان بيرسي، زي ديفيز، زي سيدورف، زي مارك اوفرمارس، زي ليونارد ديبور، زي فرانك ديبور، الاسماء العظيمه زي ستام، يعني ما عندها طبعا ما عندهاش اسماء كبيره زي فاندرسار، مفيش اسماء كبيره تاريخيه لعبت للمنتخب الهولندي، مفيش ده دلوقتي موجود في الجيل الحالي. وان كان يعني فان دايك واحد من اهم المدافعين الموجودين في العالم، الراجل زي ما بقول لك جاكبو ده هيبقى واحد من اهم اللاعبين اللي في العالم، قريب جدا صغير في السن 21 سنه، من الاسماء ليها مستقبل كبير جدا في اوروبا. عندهم بليند طبعا بخبراته الكبيره، عندهم اسماء حلوه، بس طبعا الاسماء اللي انا قلتها لك ديت اللي ما شافهاش يبقى ما شافش كوره، ما شافش كوره. دينيس بيركام ده كان اختراع يا جماعه، دينيس بيركام كان اختراع في الكوره. ديفيز، ادجار ديفيز طبعا. طبعا شايفين ده كل ده اجواء المباراه، الجمهور الامريكي داخل مبسوط طبعا، اكيد خرج زعلان من هذه المواجهه، ولكن المنتخب الامريكي منتخب شاب واعد جدا جدا، معدل اعمار 23 سنه. المنتخب الامريكي بيجهز للمونديال القادم 2026 هتستضيفها امريكا مع المكسيك، بيجهزوا لده، بيجهزوا منتخب قوي جدا ومحترم، فكون ان هم يوصلوا للمرحله دي مجرد يوصلوا لدور ال 16 فده كان حاجه كويسه بالنسبه لهم اكيد، وهم منتخب منظم مش مبدع، ما فيهوش نجوم كبيره ولكن منتخب منظم. الارجنتين حسمت، عفوا هولندا حسمت الامر وفازت بهذه المواجهه. هولندا والارجنتين، هذه المواجهه الكلاسيكيه الرائعه العظيمه اللي ان شاء الله تبقى ممتعه جدا. طيب ده بالنسبه للمنتخب الهولندي وفوزه اليوم على المنتخب الامريكي.